أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد حي على الصلاة على الفلاح الله أكبر لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، إن من أعظم خلال الدين وأجل صفات عباد الله الصالحين الحياء، فهو حياة القلب وأنفاس الروح، فمن قل حياؤه قل ورعه، ومن قل ورعه مات قلبه. وهو معدن الأخلاق الفاضلة والأحوال الكاملة، والخير إلى الحي كالسيل من العلي. قال صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. وقال عليه الصلاة والسلام: الحياء خير كله، وما اتصف به إلا من كمل عقله وحسن أدبه. وحياء البشر كرحاء الشجر، إذا انتزع فسد وأفسد، ولم يكن له إلا الاجتثاث. وهو شعبة الإيمان وآية وجوده في الجنان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء والإيمان قرنا جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. وقال عليه الصلاة والسلام: إن لكل دين خلقا، وخلق الإسلام الحياء، أي سجيته التي شرعت فيه ودعي أهله إليه ودارت أحكامه عليه. وما خرج أحد من الحياء إلا إلى البذاء. قال صلى الله عليه وسلم: الحياء من الإيمان، والإيمان من الجنة.
والبذاء من الجفاء، والجفاء في النار. وقال: ومن جبل على الحياء جبل على محبوب لله رب العالمين، فكان أهلا لمحبة الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس: إن فيك خصلتين يحبهما الله ورسوله، الحلم والحياء. واكتساب الحياء بمعرفة الله ومعرفة عظمته وقربه من عباده واطلاعه عليهم، واليقين بعلمه بخائنة الأعين وما تخفي الصدور. ولا زينة للرجال والنساء كزينة الحياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما كان الفحش في شيء إلا شانه، ولا كان الحياء في شيء إلا زانه. فمنزوع الحياء لا يبالي أي رذيلة ارتكب وأي كبيرة اقترف وأي معصية اجترح. وإذا أراد الله بعبد هلاكا نزع منه الحياء فلم تلقه إلا مقيتا ممقتا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس أو قال الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. وإذا كان فاقد الحياء لا خير فيه، فإنه لم يبق له إلا صورة اللحم والدم، فشابه البهم واستحق الذم. ولولا الحياء من الخالق أو الخلائق لم يقر ضيف، ولم يوف بوعد، ولم تؤد أمانة، ولم تقضى حاجة، ولا تحرى المرء الجميل فآثره، ولا القبيح فجانبه، ولا ستر له عورة، ولم تنع من فاحشة. أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا فقال: أوصيك أن تستحيي الله كما تستحيي رجلا صالحا من قومك. ولا يحرك الحياء في القلب مثل رؤية نعم الله التي لا تحصى، وتحقق التقصير في حق العلي الأعلى، وشهود اطلاع الحسيب الرقيب الذي خلق الأرض والسماوات العلى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفورا رحيما. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلاة وسلاما على خير خلق الله محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، واعلموا أن الحياء صفة من صفات الله عز وجل تليق بجلاله وكماله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فحياؤه لا تدركه الأفهام ولا تكيفه العقول، فإنه حياء كرم وبر وجود وجلال. فهو سبحانه حيي كريم، يستحيي من عبده إذا رفع إليه يديه أن يردهما صفرا، ويستحيي أن يعذب ذا شيبة شابت في الإسلام. فسبحان من يذنب عبده ويستحيي هو عز وجل. ومن استحى من الله استحى الله منه. والحياء من الله تعظيم جنابه وتقديم محابه واجتناب مساقطه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استحيوا من الله حق الحياء. قلنا يا رسول الله إنا لنستحيي ولله الحمد. قال صلى الله عليه وسلم: ليس ذاك، ولكن الاستحياء من الله أن تحفظ الرأس وما وعى، والبطن وما حوى،
وأن تذكر الموت والبلاء. ومن أراد الآخرة ترك زينة الحياة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان عليه الصلاة والسلام إذا كره شيئا عرف في وجهه. ومن أعظم الحياء أن يستحيي المرء من فحش غيره. جاءت فاطمة بنت عتبة رضي الله عنها تبايع النبي صلى الله عليه وسلم، فأخذ عليها أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين، فوضعت يدها على رأسها حياء، فأعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأى منها. ومن أعجب الحياء من الأموات. قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: كنت أدخل بيتي الذي دفن فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي، فأضع ثيابي وأقول إنما هو زوجي وأبي. فلما دفن عمر رضي الله عنه معهم، فوالله ما دخلته إلا وأنا مشدودة علي ثيابي، حياء من عمر رضي الله عنهم أجمعين. ولا أعجب من حياء الأموات من الأحياء، ولا أعجب من حياء الأموات من الأحياء. لما مرضت البضعة الشريفة والزهراء المنيفة فاطمة رضي الله عنها وصلى الله عليها وعلى أبيها وزوجها وبنيها وصالح ذريتها وسلم تسليما كثيرا، لما مرضت قالت لأسماء بنت عميس رضي الله عنها: إني قد استقبحت ما يصنع بالنساء، يطرح على المرأة الثوب فيصفها. فقالت أسماء رضي الله عنها: يا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ألا أريد شيئا رأيته بأرض الحبشة؟ فدعت بجرائد رطبة فحنتها ثم طرحت عليها ثوبا. فقالت فاطمة رضي الله عنها: ما أحسن هذا وأجمله، تعرف به المرأة من الرجل، فإذا أنا مت فاغسليني أنت وعلي ولا يدخل علي أحد، ثم اصنعي بي هكذا. وقال ابن عبد البر رحمه الله: وفاطمة رضي الله عنها أول من غطي نعشها على الصفة المذكورة، ثم بعدها زينب بنت جحش رضي الله عنها صنع بها ذلك أيضا. وفي رواية أنها رضي الله عنها قالت لأسماء رضي الله عنها: إني لأستحيي أن أخرج غدا على الرجال من خلاله جسمي. فلما أشارت عليها بالنعش قالت: سترك الله كما سترتني. اللهم استرنا بسترك الجميل واجعل تحت الستر ما ترضى. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة والسلام على رسول الله فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد. وارض اللهم عن الأئمة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولاية المسلمين في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا واهدنا واجبرنا واسترنا بسترك الجميل يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. فاغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله،
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.